تحية وسلام أصدقائي. اليوم راح أوضح بالفيديو كيف بدكم تشرقوا برامج ال contact. ال contact هي برامج بياخذ المكاتب وبيشغلها ضمن برامج استوديو مثل Cubase أو أي برامج تاني. هون هو برامج ال Kontakt مثل ما عم تشوفوا. هون هون برامج ال Kontakt. البرامج هو أساس البرامج مو شرقي، هو برامج غربي، بس نحن بدنا نشرقها. بدنا نضيف أي آلة في هون. هنا الكمانات ال string، في مجموعة string ات عنا بدنا نشرقها. هون عنا خط 2 3 5 خطوط كمانات، قرار واحد جواب مشان يكمل ال string. بدنا نشرق الخمس track ات. مشان قبل كل شيء بدنا نضيف، كيف بدنا نضيف التشريق ضمن ال Kontakt. هون أنا الإعدادات لازم يكون مفعل. هون سكريبت هون لازم يكون مفعل. شوف هون هيك بدك تضيف آخر امبلتي. هون هون آخر شي بدك تحددها. وهون في عندك preset، save preset. هون فتح مكان التشريق. هون عندي التشريق، بدي اسوي copy، اعمل copy، هون copy tuning بدي اضيفه هون، اسوي لزق، وبدي اسكر هاي، وبدي اسكر ال Kontakt كمان واشغلها مرة تانية. بدي اضيف المكتبة مرة تانية. هون نفس الشي، هون عندي خليه مفعل. وهون هاي الاعدادات كمان بدي اجي عليها هيك، وبدي اجي على preset user tuning. هون عنا صار إضافة التشريق. بهالحالة بدي أشرقها بمقام البيات، بدي أشرق ال track الثاني كمان. إنه هي 5 track ات، لازم أفعل 5 track ات. بالحالة خلصت 5 track ات. التشريق بينضاف هون مثل ما شفت، لازم يكون الحالتين هون مفعلة، يعني الخيارات اللي فوق بعض لازم اثنيناتهم يكون مفعلين لحتى يتشرق. وفيك تشرق اي آلة بدك، الجيتارات، ال classic، ال acoustic، او بدك بيانو، بدك اي آلة تانية كمان، كله بيتشرق. وشكرا اصدقائي.